بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام وبالناس المسرة. نجتمع اليوم معكم على قناة جوسبل في بداية عام جديد، عام مليء بالأمل والتفاؤل. نجتمع اليوم لنصلي ونطلب من الله أن يباركنا وينعم علينا في هذا العام الجديد بالصحة والخير والرزق والبركة وتحقيق الأمنيات الطيبة. نطلب من مخلصنا يسوع المسيح في ميلاده المجيد أن يفتح لنا أبواب الرزق ويسهل لنا الأمور، وأن يجعل هذا العام الجديد مليئا بالفرح والسلام، وأن يجعله عاما خاليا من الأوجاع والضيقات. فلنبدأ بالمزمور المبارك 150 على قناة جوسبل. المزمور المبارك 150 على قناة جوسبل. هللويا. سبحوا الله في قدسه، سبحوه في فلك قوته، سبحوه على قواته، سبحوه حسب كثرة عظمته، سبحوه بصوت الصور، سبحوه برباب وعود، سبحوه بدف ورقص، سبحوه بأوتار ومزمار، سبحوه بسنور التصويت، سبحوه بسنور الهتاف، كل نسمة فلتسبح الرب. هللويا. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. صلاة العام الجديد على قناة جوسبل. ربنا وإلهنا ومخلصنا وشفيعنا يسوع المسيح، نقف أمامك اليوم في نهاية عام مضى وعلى عتبة بداية عام جديد يأتي بإذنك علينا. نرفع أيدينا يا رب يا محب البشر بالشكر الكثير لك عن العام الذي انقضى بما كان يحمل من أحزان وأفراح. في نهاية عام مضى وبداية عام جديد نشكرك على كل لحظة تجربتي وحب وفرح وسلام. اسمح لي يا رب أن أسجد أمام عرشك العظيم في بداية هذا العام الجديد لأقدم توبتي وانصحاقي وتضرعي لك ولطلب مغفرتك ونعمتك. يا رب ليس لي دموع طاهرة أقدمها لك، لأنك وحدك قدوس وطاهر، فبشرور ودنس قلبي بعدت كثيرا عن طريقك. يا رب ليس لي قلب نقي لتتحنن وتشفق علي، ليس لي أعمال تؤهلني أكون معك لأني ضعيف وخاطئ. ليس لي ما أقدمه على حفظك لي ولبيتي ولكل أسرتي وعائلتي، فكم طالت غربتي عنك وعن بيتك وعن ضيافتك لي بالجسد والدم. كم كان قلبي قاسيا أمام رحمتك ولطفك لي ولبيتي ولأولادي. كم كنت أنانيا أمام كرمك وسخاء عطاياك ونعمتك. كم كنت شهوانيا وضعيفا أمام الخطايا التي أوصيتني بالبعد عنها. لا أملك أمامك يا رب أي شيء أقدمه لك من كثرة شروري في الأرض، لكن لا يزال شيء واحد ضعيف أستطيع أن أقدمه لك، هو قلبي الذي يئن ندما لبعده عنك طول العام الماضي. قلب ضعيف بين ضلوعي يتذلل لك ولسلطانك العظيم. أنت اغفر لي، سامحني على أخطائي يا رب، اغفر لي ضعفاتي نفسي وشروري، قومني وطهرني ونقي قلبي، أصلح أمور حياتي وحياة بيتي وأولادي، ارحمني من العذاب والأوجاع والألام يا رب، استر نفسي واستر بيتي واستر أولادي واستر عورة خطيتي، قلبي مشتاق إليك يا رب. أعطني يا رب يسوع المسيح تغييرا حقيقيا وتوبة حقيقية، التزام صادق بك وارتباط وثيق بشركة روحية معك. ارفعني يا رب من كل ضعف، حررني من كل عبودية، قدسني من كل خطية، املأ حياتي من كل معونة إلهية ونعمة مخلصة، واعطينا الشبع الروحي بك لأنك بالحقيقة إلهنا الحي. لا تسمح يا رب بأن أعود إلى طعام الخنازير، بل أعطني أن أشبع بخبز الحياة. يا رب علمني بعدلك لأجد أمامك نعمة وخلاص. يا رب اجعلني أثبت فيك وتثبت فيا. يا رب لا تعاملني على تقصيري في العام الماضي، بل عاملني على عهدي الذي أريد أن أقدمه لك في العام الجديد. نشكرك يا رب لأنك كنت حاضرا في كل لحظة من حياتي وظللتني برعايتك وحنانك، منحتني أعظم هبة ابنك الوحيد يسوع المسيح، فمن خلاله أصبحت حياتنا مليئة بالسلام والفرح الحقيقي. وهذا الحب الذي لا يضاهى يمتد في قلبي،
يا رب اجعلني أستعد لاستقبالك بالعام الجديد بثقة وإيمان، فإيماني بك يعطيني القوة للسير على تعليمك ووصاياك حتى وإن تغيرت الظروف من حولي. يظل إيماني بك قويا وفرحي يدوم لأنك معي وفي قلبي. يا رب أقف أمامك بكل تواضع كما وقف سمعان في الهيكل يتلقى بابتهاج هذه الهدية الجديدة التي أعددتها لنا، المسيح يسوع ربنا ومخلصنا وفدينا. أشكرك على كل لحظة من حياتي وأسألك يا رب أن تساعدني على أن أعيشها بحكمة ومحبة مثل مريم العذراء ويوسف الصديق عند استقبال مخلصنا يسوع بسرور في الهيكل. وكما قدموا ابنهما يسوع للرب، أريد أن أقدم لك حياتي كهدية. اجعل حياتي كما طريق يا رب. إلهي أنا أتضرع إليك أن تباركني وتحفظني في هذا العام الجديد. ألهمني أن أكون أفضل خادم لك ولإخوتي، وأن يكون هذا العام مملوء بالخيرات والبركات التي تأتي من وجهك السماوي الرحيم. أصلي بهمس القلب وتضرع الروح برعايتك يا رب، وبتوسل والدتنا العذراء مريم، وبشفاعة القديسين والشهداء الأبرار الذين ينطلقوا من هذه الأرض المباركة. أسألك يا رب عاما خاليا من الأحزان، عاما خاليا من الآلام، عاما خاليا من الدموع، لنبدأ عامنا برجاء واثقين بك، ولتكون كل أعمالي هي لتمجيد اسمك القدوس. يا رب استلم بيتي وأسرتي وأولادي في هذا العام الجديد، ولا تسمح لعدو الخير من البشر أو الشياطين أن يدخلوا ويخربوا فيه. أكمل يا رب ما ينقصني وصح مسار حياتي، تسلم قلبي وأفكاري وروحي، وكن أنت حاكما على حياتي يا رب. أعطني يا رب كل نعمة في عين الآخر، ازرع في قلبي محبة وحنن قلوب بعضنا لبعض. أعطني حكمة البناء والتدبير لبيتي وأولادي. كن حاكما يا رب على ألسنتنا، واجعل كلامنا نقيا تجاه بعضنا البعض. املأ بيوتنا بركة وخير ونعمة وهدوء وفرح وسلام. ارفع عنا العوز والفقر والضيق والاحتياج. اجعل هذه السنة الجديدة رخاء ووفرة وفرح. ارفع عنا الوباء والغلاء وسيف الأعداء. أعطنا قلوب راضية وقنوعة ترضى بكل عطاياك بابتهاج بشفاعة يسوع المسيح مخلصنا وفدينا. باركنا وقدسنا واملأنا من سلامك. اجعل السنة الجديدة سنة سلام علينا وعلى بيتي وعلى أولادي وعلى عائلتي، وسلام على وطني وبلادي، وسلام في العالم أجمع. أنت يا رب ملك السلام ورئيس السلام. اجعل يا رب هذه السنة الجديدة سنة خالية من الأوجاع والضيقات. كلل علينا هذه السنة الجديدة بروحك القدوس. احفظ أولادك داخل قلبك وداخل بيتك. باركنا يا رب بشفاعة العذراء مريم والملاك ميخائيل. قدوس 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 رب السباوط، السماء والأرض مملوءتان بمجد الله. كل عام وأنتم بخير. المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام، وبالناس المسرة. قناة جوسبل تهنئ جميع مسيحي العالم بميلاد يسوع المسيح والعام الجديد. دمتم بخير وسلام في حفظ رب المجد إلهنا ومخلصنا يسوع المسيح. رجاء محبة الاشتراك في قناة جوسبل وتفعيل جرس الإشعار لتصل لكم كلمة الله.